اهلا بيكم في رايزنج فينيكس تيرو. الفيديو ده هيكون التوقعات العاطفية لبرج الاسد سان مون رايزنج تايمليس ريدنج. اتمنى طاقتكم توصل لي والقراءة تنطبق على اكبر عدد منكم. القراءة بتسري على الرجال والنساء، تنطبق قراءة عكسية. خدوا من الفيديو اللي بينطبق على حياتكم وسيبوا الباقي. برج الاسد انا شايفة ان في اخبار حلوة، في مفاجآت، ممكن يكون في كلام حب، ممكن يكون اعتراف بالحب، ممكن يكون شخص هيقدم على الارتباط او الزواج بيكم، ممكن يكون شخص هيتصل بيكم عشان ينهي خلاف، ينهي زعل، ينهي بعد، كل واحد وعلى حسب حياته. بس في حد انا شايفة ان كتير منكم في شخص جواه شعور ان هو عايز يتواصل معاكم، جواه رغبة قوية جدا ان هو يتكلم معاكم، لان الشخص ده الرغبة دي جواه بقاله فترة. ممكن يكون الشخص ده بيقاوم الرغبة دي، ممكن يكون ما بقاش قادر يقاوم الرغبة دي اكتر من كده، وممكن يكون حتى بيحاول ان هو يلاقي الفرصة المناسبة، او ممكن يكون بيحاول ان هو يتواصل معاكم. بس انتم ممكن تكون اللي في منكم غير النمرة، اللي في منكم ممكن يكون عامل حظر، اللي في منكم حتى مش بتردوا على رسائل الشخص ده ويمكن انتوا اكتفيتم. ممكن يكون في شخص جواه شعور بالحب تجاهكم، ممكن تكون علاقة كراش، والشخص ده بيحاول ان هو يكابر او يقاوم او يحاول ما يعترفش بالحب ده او يصبر، بس يمكن مش قادر اكتر من كده. بس في حاجة انتوا هتحسوا فيها ان انتوا very lucky، كتير محظوظين كتير. الحاجة دي زي ما يكون هتسعدكم، يمكن للبعض منكم هترجع ثقتكم في نفسكم او هتزيد ثقتكم في نفسكم. هتحسوا ان انتم زي ما يكون on top of the world، زي ما يكون ان مفيش حد اسعد منكم. يمكن الامر ده او المفاجآت دي او الحاجة اللي هي هتوصل لكم ممكن يكون هتعيد التوازن في تفكيركم في حياتكم، هتخليكم تتخلصوا من أفكار كتير سلبية أو أمور كتير ممكن تكون أثقلت همومكم أو تعبتكم أو خلتكم نفسيا في طاقة مش كويسة. بس أنا شايفة إن في حاجة ليها نهاية وفي بداية جديدة، في زي نهاية تعب، نهاية أرق، نهاية مشاكل، نهاية تفكير، نهاية شكوك، وفي بداية جديدة، في طريق جديد، دايركشن جديد هتاخدوه. بس في حاجة يعني زي ما يكون ليها بداية في حياتكم، سواء كان بقى زواج، ارتباط، اعتراف بالحب، نهاية خلافات، فرصة جديدة، حاجة انتوا بتتمنوها من ربنا داخلة حياتكم بكل قوة. بس الحاجة دي او المفاجأة دي هتخليكم كتير مبسوطين او كتير هتسعدكم. كتير منكم يمكن انتوا زي ما يكون عندكم احساس ان انتوا مش قادرين تصدقوا الكلام ده، لان انتوا زي ما يكون الدلالات او العلامات او الظروف اللي انتوا حاليا بتمروا بيها مش بتنبئ ليكم بدوم. بس الكارت هنا زي ما يكون بيقول لكم يمكن في حاجة انتوا شايفينها بمنظار غلط، او في حاجة انتوا شايفين ان ما فيهاش يمكن خير ليكم، او ما فيش فيها امل، او زي ما يكون انتم مترجبينها او صادرين عليها قرار او حاكمين عليها بطريقة يمكن كتير مش هي دي اللي مفروض، يعني النظرة اللي انتوا تنظروها للامر ده. في حاجة هنا ممكن تكون كتير انتوا فكرتوا فيها او اتعبت تفكيركم، محتاجين زي ان انتوا تاخدوا وقت ان انتوا تبطلوا تفكير شوية، والامور مع الوقت هتتضح ليكم صورتها الحقيقية. في حاجة انتوا زي ما يكون انتوا يمكن بقالكوا كتير بتعانوا او تعبانين او صابرين، يمكن ممكن يكون صابرين على شخص، صابرين على امر ما، في حاجة انتوا دايما بتدعوا ربنا او دايما بتطلبوها من ربنا ان هي تتحقق. ممكن يكون حتى امر انتوا استخرتوا بشأنه، امر انتوا جوه قلوبكم تتمنوا ان ربنا يحققه لكم. بس انا شايفة ان في حاجة انتوا تعبتوا فيها كتير، بس في الاخر هتوصلوا للي انتوا عايزينه. في حد هنا انا شايفة ان قدر الامكان بيخفي مشاعره تجاهكم، في حد قدر الامكان قدر المستطاع على اقصى قدرة لديه بيخفي ما في قلبه تجاهكم. في حد مش عايزكم تعرفوا قد ايه هو بيحبكم،
بس انتم من جواكم عارفين ان هو بيحبكم، سواء كانت كراش لاف او حتى علاقة زواج. في حد انتوا على الرغم من يمكن التصرفات او يمكن او حتى لو كان مفيش تواصل او مفيش يعني مقابلات او مفيش حتى تعبير عن الحب، بس انتوا من جواكوا عارفين ان انتوا عند الشخص ده غالي، ان انتوا عند الشخص ده غير اي حد تاني، ان الشخص ده عارف قيمتكم كويس جدا. في كتير مشاعر جواكم، بس انا شايفة ان انتوا كتير تعبتوا مع الشخص ده. كتير منكم يمكن رحلتوا عن العلاقة دي او عن فكرة ان الشخص ده ممكن ياخد خطوة او يعترف بمشاعره. انتوا اديتوا للشخص ده كتير، يمكن اديتوا له مشاعر، صبرتوا كتير، احتملتوا كتير، حبيتوا بكل صدق بكل مصداقية. يعني انتوا اصلا يعني هي قراءة الاسد وانتوا اصلا نزل لكم اسد يعني. يعني انتوا اصلا يعني نازلين في قراءتكم. انا شايفة ان كتير منكم يمكن انتوا قلتوا نمور، ويمكن لكتير منكم القراءة دي زي ما يكون لحد بعد انتوا ما مشيتوا او ابتديتوا ان انتوا تدوروا على راحتكم او سعادتكم في مكان تاني. يمكن انتوا صبرتوا كتير، المدة طالت، يمكن الامر اخد سنين او شهور او على حسب اختلاف طول المدة لكل واحد منكم. في حد بالنسبة له ان هو يصبر اسبوع كأنه انتظر سنة، ما بالكم بقى العلاقة اللي ممكن تكون انتوا بتحاولوا ان انتوا تحتملوها ودايما سنين كنتوا بتترجوا من الشخص ده وبتدوله فرص ان هو ياخد خطوة جدا، او ان هو يعترف بمشاعره، او ان هو يظهر اللي في قلبه ويبطل تكابر. انتوا زي ما يكون وضعتوا حدود للشخص ده او للعلاقة دي. أم، استسلمتوا للامر الواقع وقررتوا ان انتوا مش هتبادروا بالتواصل او بالاهتمام، او انتوا خلاص اعطيتوا بما فيه الكفاية، اثبتوا صدقكم، اثبتوا نيتكم، اثبتوا ان ما كانش وراكم حب مصلحة او نية معينة مخفية. وزي ما يكون انتوا عارفين ان الشخص ده هيجي وهيرجع، لاني عارفين ان انتوا ما بتتكرروش، بس انتوا مش هتقبلوا بأقل يمكن من، يعني لو انتوا البعض منكم لو هيقبل الشخص ده انتوا عارفين انتوا يعني، او الشخص ده عارف علشان يقدر يرجع حياتكم او يكلمكم او يقرب منكم لازم يبين ان هو جاد، لازم يبقى في عرض استقرار ارتباط، love confession، اعتراف بالحب. لكن لف ودوران ده نمور. خلاص انتوا اكتفيتوا بالتصرفات الصبيانية او التشايلدش اللي ممكن تكون يعني بتصدر من الشخص ده. انتوا عايزين تقفوا على ارض صلبة، بس الشخص ده مش قادر يقاوم مشاعره، او مش قادر ان هو ما يكلمكوش او يفضل بعيد عنكم. ممكن يكون في انفصال، ممكن يكون في برود في العلاقة، ممكن تكون انتوا تحت مسمى الاصدقاء بس يعني تواصل from time to time، ممكن يكون ما بقيتوش حتى عايزين التواصل ده. وده اللي بيخلي الشخص ده يعني انتوا مش قادرين تفهموا ليه الشخص ده يعني مش عايز يعبر، ليه مش قادر يبتدي بداية جديدة. انا شايفة ان الشخص ده يمكن غايب عنكو او من كتر ان هما يعني مش بيظهر ليكوا الحب او مفيش تواصل. الشخص ده ممكن يكون شاكك اني او خايف ان انتوا تكونوا في علاقة تانية او بتحبوا حد غيره، وبيسألكم هل احببت بعدي. فالشخص ده عارف ان انتوا كنتوا بتحبوه وعارف مصداقية الحب اللي كان جواكوا ليه، وبيتمنى ان انتوا تبتدوا من جديد. جايز ننسى ونبدأ من جديد. يعني هل في احتمال ان انتوا تدوني فرصة تانية، ان انتوا تخلوني ابتدي من جديد؟ يمكن انتوا اديتوا للشخص ده فرص كتير، بس يعني هو عايز يمكن بداية جديدة، صفحة جديدة. بس انا شايفة ان الشخص ده حاسس اني ما عندوش فرصة لدوم. هو عايزكم زي ما يكون تنسوا، يعني باعت رسالة تانية ونفس الرسالة. هل مازال هناك امل؟ لا. هل في امل؟ هل نستطيع نسيان ما حدث؟ ده شخص هيموت عليكم،
على الرغم من مكابرته في ظهور مشاعره أو ظهور الحب تجاهكم. أو يمكن انتوا حتى لو الشخص ده أظهر حبه أو رجع وأظهر حبه، انتوا مش هتصدقوه من كتر ما انتوا مديتوا فرص. انتوا زي ما يكون انتوا مش خلاص، انتوا اكتفيتوا، انتوا قلتوا، جيتوا في وقت وقلتوا enough is enough. الشخص ده من كتر ما انتوا يمكن ما حاولتوا معاه او اديتوه فرص، هو فاقد امل ان انتوا ترجعوا او تديله فرصة. بس الشخص ده بيتمنى يتواصل معاكوا او يعترف لكم بحاجة جواه، يمكن بيتمنى او عايز يعملها لكم فجأة كوميتمنت. الشخص ده بيحبكوا، عايز يبقى فيه بينكوا، يا اما زي ما قلت لكم يعترف بالحب يبقى فيه committed relationship، يا اما عايز ان هو يرتبط بيكوا او يقدم على ارتباط او زواج او يرجع علاقة فقد امل فيها. الشخص ده عايز commitment، عايز ارتباط. الشخص ده مشتاق ليكم بطريقة جنونية. بس في حاجة انتوا ممكن تكونوا يعني بتدوروا على اجابتها. يمكن في سؤالين محيركم، يا اما سؤال يمكن اجابته لا، او سؤال اجابته اه. ده حاجة غريبة جدا. يمكن ساعات انتوا بتحسوا ان انتوا عايزين يمكن تصفوا للشخص ده، وفي نفس الوقت لا، انا مش قادر ارجع للحزن. يمكن انتوا حاسين ان الشخص ده في حاجات كتير حلوة، بس انتوا مش قادرين تعيشوا التعب اللي مريتوا بيه مع الشخص ده. مش قادرين يعني جواكم. يمكن الشخص ده كتير عارفين ان هو يمكن في مميزات كتير حلوة، يمكن مليون ما نتمناه، بس في نفس الوقت انتوا تعبتوا كتير او اكتئبتوا كتير او قلبكوا اتعصر، او زي ما يكون قلبكوا انكسر من كتر الفرص اللي بتدوها للشخص ده. كتير منكم يمكن مش قادرين تاخدوا قرار اذا كنتوا يعني تسمحوا للشخص ده او يعني تدوله فرصة جديدة او لا. بس الشخص ده مشتاق ليكم، بيحن ليكم، بيحن لصدقكم، للمشاعر اللي انتوا اديتها له، بيحن للحب، للسلام، للطمأنينة اللي انتوا ولدتوها جوا قلب الشخص ده. الشخص ده ندمان ان هو خسركم، ندمان ان خلاكم تبعدوا عنه، يمكن ندمان كل يوم عاش بعيد عنكم بدون تواصل. الشخص ده حزين، متألم، هيموت ويسمع صوتكم، مفتقدكم. انتوا بتكملوا الشخص ده. يمكن الشخص ده اتعرض لأويكنينج او لصحوة وحس ان انتوا توأم روحه، او هو عايز يعني يكمل نص دينه ويرتبط بيكم. في حد هنا كتير مشتاق ليكم بطريقة يعني لا يمكن ان انتوا تلاقوا كلمات تعبر عن اشتياق الشخص ده تجاهكم. الشخص ده يمكن في اوقات كتير حتى هو اللي بيبقى متردد هل هيتواصل او لا. يمكن يتواصل معاكم كتير وانتوا ما اديتلوش فرصة او تجاهلتوا فرصتهم. وكتير بيبقى هيموت ويتواصل بس ما بيقدرش، بس ساعات بيتواصل. الشخص ده عايز يكلمكوا. بصوا يعني هو مصمم على رسالة let go of the past، يعني انسوا، ننسى ونبتدي من جديد. clear energy to allow more love in your life، يعني ادوني فرصة، اديني فرصة اصلح غلطاتي، اديني فرصة ابتدي من جديد. جايز ننسى ونبتدي من جديد. هل هناك امل؟ هل نستطيع نسيان ما حدث؟ let go. الشخص ده يمكن عايز يقابلكم. الشخص ده حاسس تجاهكم كتير بمشاعر حقيقية real feelings. you share true romantic feelings worth exploring. الشخص ده عارف ان مشاعركم حقيقية وما يشعر به تجاهكم مشاعر حقيقية. الشخص ده عايز وقت، يمكن مش هيكتفي الامر ده او بالتعبير عن الحب او المشاعر عن طريق يعني الهاتف او التكست او الرسائل. الشخص ده يمكن عايز يقعد معاك ويقابلكم.
ويعبر عن حبه، يمكن يقدم على الارتباط بيكم أو يفتحكم في الزواج. بس انا شايفه ان الشخص ده زي ما يكون انتوا بتحملوا خلاص، زي يعني هو مستسلم، هياخد التفاحه وياكلها مفيش اي مشكله. ادي التفاحه، هي ما عنديش اي مشكله، هو خلاص يعني استسلم يعني. whatever يعني الطريقه اللي ممكن تخلي الشخص ده هو يقرب منكم او ان انتوا تدوله فرصه تانية، هو ما عندوش مشكله، بس هو عايز فرصه. بس يعني الماضي ده كأنه لم يكن، يعني ادوله فرصه ان هو يقعد معاكم ويكلمكم، ان هو يقنعكم. بس انتوا حاسين ان انتوا سمعتوا كتير، اديتوا فرص كتير، وان انتوا يعني يمكن اللي راح مش قد او اللي جاي مش قد اللي راح، حاجة زي كده بتتقال. بس انا شايفة ان الشخص ده جواه مشاعر حقيقية جدا تجاهكم، وهو عايز يعني to explore it، يعني ان هو يعيشها، عايز يعيش المشاعر دي. يمكن هو حاول ان هو يمنعها او يقاومها، بس هو عايز يعيشها معاكم، جه وقت ان هو يعيشها، لان هو شاعر ان انتوا توأم روحه. الابراج اللي موجودة معانا: برج الدلو، جوزاء، ميزان، برج اسد، قوس، حمل، برج الاسد تاني قلت لكم، برج الثور، برج الجدي، الثور، العذراء. في حاجة نسيناها؟ أتمنى القراءة تكون عجبتكم، ما تنسوش تشاركوني رأيكم في التعليقات، وأشوفكم في قراءة جديدة. باي باي.